السلام عليكم. النهارده هنتكلم عن موبايل ريلمي الجديد، الموبايل الريلمي سي 25، وهنستعرض مع بعض كل امكانيات ومواصفات الموبايل. بس خليني افكرك، لو انت مش مشترك في القناه يا ريت تشترك وتفعل زر الجرس على الكل علشان يوصلك كل فيديو جديد، وما تنساش تدعمنا بلايك. شكرا لكم. اعلنت شركه ريلمي رسميا في الخارج عن موبايلها الجديد ريلمي سي 25، واللي هيكون موجود قريب جدا في الاسواق العربيه. الموبايل بيجي في الفئه الاقتصاديه وهيكون منافس لبعض الاجهزه الموجوده في السوق حاليا. وشركة ريلمي طبعا هي تابعة لشركة اوبو، يعني ضمان ريلمي بيكون هو نفس ضمان شركة اوبو. وشركة ريلمي حاليا بتحاول تقدم موبايلات قيمة مقابل سعر، وده اللي هنقدر نشوفه في الموبايل الجديد، الموبايل الريلمي سي 25. طبعا محتويات الجهاز، الموبايل بيجي معاه جراب مع شاحن ووصلة، بيكون بدون سماعة. شركة ريلمي معروف ان كل موبايلاتها بتكون من غير سماعة. هنا الشاحن بيجي مع الموبايل بقوة 18 واط. ال 18 واط ده هيخليك تقدر تشحن الموبايل من 0% ل 100% في خلال ساعتين. كمان الشاحن بيجي من النوع التايب سي. طبعا دي كانت كل محتويات موبايل الريلمي سي 25. هنستعرض مع بعض دلوقتي كل مواصفات الموبايل بالكامل. هنبدأ دلوقتي من حيث تصميم ظهر الموبايل. الموبايل بيجي بطول 164 ملم مع سمك 9.6 ملم مع وزن 209 جرام. هنا وزن الموبايل هيكون تقيل في ايدك شوية وانت شايل الموبايل، مع وجود 3 كاميرات خلفية وفلاش ليد في ظهر الموبايل وبصمة خلفية. الموبايل بيدعم تركيب شريحتين اتصال من نوع نانو، وإمكانية تركيب كارت ميموري زيادة مساحة تخزين. هنا الموبايل بيدعم شبكات الاتصال من الجيل الثاني والثالث والرابع. هنا تصميم ظهر الموبايل هيكون كويس ومفيهوش مشاكل خالص، وتصميمه عصري فعلا، ولكن العيب الوحيد ان وزن الموبايل هيكون تقيل شوية في ايدك انت وماسك الموبايل. اما من حيث وسائل الامان، فبصمة الموبايل ممتازة جدا ومفيهاش اي مشاكل، ودي اغلب الاجهزة دلوقتي من شركة ريلمي او اوبو بتقدمها بشكل متميز جدا. يعني بصمة الموبايل مفيهاش اي مشاكل وهتكون سريعة جدا اثناء الاستخدام. ده كان من حيث تصميم ظهر الموبايل والبصمة الخلفية. هنتكلم دلوقتي من حيث شاشة الموبايل. الموبايل بيجي بشاشة من نوع IPS LCD بمساحة 6.5 بوصة بجودة HD بلس، بدقة 720 في 1600 بكسل، بمعدل كثافة بكسلات 294 بكسل لكل بوصة، مع درجة سطوع الشاشة اللي بتوصل ل 480 شمعة. من وجهة نظري كده في حاجتين في الشاشة، ان الشاشة IPS LCD ودي ممكن نتغاضى عنها لان الموبايل في الفئة الاقتصادية، ولكن درجة السطوع اللي بتوصل ل 480 شمعة دي حاجة قليلة جدا. ولكن الموبايل درجة السطوع بتوصل ل 480 شمعة تقريبا تحت أشعة الشمس، مش هتقدر تشوف المحتوى بالكامل على الموبايل. هنتكلم دلوقتي عن الأداء والمعالج. الموبايل بيجي بمعالج من شركة ميديا تك هيليو G70 بدقة تصنيع 12 نانومتر. هنا أداء المعالج واستخدامك اليومي للموبايل هيكون ممتاز جدا. المعالج الميديا تك هيليو G70 لو انت بتحب الألعاب وبتستخدم ببجي مش هتحس بتهنيج للموبايل أبدا، وده لأن شركة ميديا تك بتديك أداء معمر جدا أثناء استخدامك للألعاب، وبيكون ليه فضل في معالجة الصور. وكمان الحاجة المميزة في الريلمي سي 25 البطارية اللي بتوصل ل 6000 ملي أمبير، وزي ما قلنا بقوة شحن 18 واط. هنا ال 6000 ملي أمبير هتديك فترة يومية لاستخدامك للموبايل، ومش هتحس ان الموبايل بطاريته بتخلص بسرعة. وكمان ال 18 واط اللي بيخليك تقدر تشحن الموبايل من 0% ل 100% في خلال ساعتين. اما من حيث الكاميرات الخلفية للموبايل، الموبايل بيجي بثلاث كاميرات خلفية. الاولى بتكون بدقة 48 ميجا بكسل ودي هتكون الكاميرا الاساسية. اما الكاميرا الثانية فبتكون بدقة 2 ميجا بكسل ودي هتكون لخاصية التصوير الماكرو. اما الكاميرا الثالثة فبتكون بدقة 2 ميجا بكسل ودي هتكون لخاصية العزل. الكاميرا الامامية بتيجي بدقة 8 ميجا بكسل وادائها هيكون مرضي، ما فيهاش اي مشاكل. فعلا الشيء المميز في الريلمي سي 25 البطارية اللي بتكون 6000 ملي امبير اللي هتديك فترة طويلة جدا اثناء الاستخدام اليومي. وكمان المعالج الميديا تك هيليو G70 اللي هيديك اداء متميز اثناء استخدامك للالعاب او معالجة الصور. هنا تقريبا الموبايل هينزل في فئة ال 3500 جنيه. هنا الموبايل بيجي باصدارين، نسخة 4 رام مع مساحة 64 ونسخة 4 جيجا رام مع مساحة 128. فعلا لو انت بتحب الالعاب موبايل ريلمي سي 25 هيكون متميز معاك جدا. دي كانت بعض المواصفات لموبايل الريلمي سي 25. يا ريت لو عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس على الكل علشان يوصلك كل فيديو جديد. شكرا لكم.